واش مكانسه؟ واش المكنسيه تجمع عشاق النادي المكنسي، محبين هذا النادي حتى النخاع. اول حاجه الا كنتي اول مره كتشوف خوك المكنسي في القناه ديالو كدفعه معنويه، خلي لي واحد زر اشتراك على القناه، خلي لي واحد اللايك باش الفيديو يتبارطاج الماكسيموم للناس اللي انتريسي بالمحتوى ديال الرياضه، وما تنساليش واحد الكومونتير على الفيديو. بالنسبه لهذا الفيديو هذا غنديرو فيه الدراري ردة فعل على المباراة ديال القمة الدورة 14 اللي جمعت ما بين فريقين عريقين اللي هما النادي المكناسي وكذلك اتحاد طنجة. بالنسبة لهذه المباراة هذه كانت مباراة صارمة على المستوى التكتيكي، ولاحظنا انها كانت هذه المباراة سبب باش يتلاقاو جوج ديال المدربين من نفس المدرسة اللي هي المدرسة الرجوية اللي هما كل من هلال الطير وكذلك جريندو. بالنسبة لهذه المباراة شاهدنا فيها تغير يعني جذري في التكتيك ديال النادي المكناسي، ولاحظنا هناك تحسن في الخطوط، اي ان خط كيكمل خط اخر. ما كناش هذا الشيء هذا كنلقاوه مع المدرب الهاوي، لكن في عهد جريندو لاحظنا هناك تغيير على مستوى التكتيك ديال النادي المكناسي. دابا غنخليكم الدراري مع ملخص ديال المباراه ديال النادي المكناسي اللي خاضها البارح ضد اتحاد طنجة. خليك مع الملخص ديال النادي المكناسي ضد اتحاد طنجة. حاجه وحده، الا كنتي اول مره كتشوف خوك المكنسي في القناه ديالو خلي لي واحد زر اشتراك، ما تنساليش واحد لايك على الفيديو الا عجبك، وما تنساليش واحد الكومونتير على هذا الفيديو هذا، وخليكم مع المباراه. ايها الساده والسيدات، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا ومرحبا. الدراري شوفوا الكازون كيفاش ولا كيبان الدراري، اقسم بالله الا كانت طلعت المدرجات شويه وتعلات غيكون الملعب الشرفي من احسن الملاعب افريقيا، ماشي غير في المغرب. وحبا لكرة القدم مدينة مكناس بعودة ناديها الأول النادي المكناسي للقسم الوطني الأول. نستعيد أيضا جزء من الأجواء التي عشناها على مدار سنوات كثيرة مع واحد من أعرق نوادينا. النادي المكناسي اليوم يلعب هذه المباراة مع اتحاد طنجة هنا في مدينة مكناس. فنفار نجدة تولي سمير القزاز ومع كان مع المبدع علي الحراق، مع لاعب مشرف من قبل جود الغبره، قيمه المضاف عبد الحميد مع علي وحمزه الوسطي. هذه كل خيارات هجوميه متاحه اليوم للمدربين معا. هلال الطير عبد اللطيف جريندو اشتغل في فتره سابقه رفقه عبد اللطيف باعتباره العميد التاريخي بل هي موطن شوف ما شاء الله الحاج جريندو والكاريزما ديالو في الملعب ما شاء الله. رمز الوفاء، الشغف الرياضي، نادي عريق يسخى بتاريخ مجيد، يعني ذكريات ما ننساهاش بالمره. اول محاوله للنادي المكناسي، يمكن لنقل الكره من الجانب. يلا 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 معلم، الجزاء والتدخل. سير حمزه ديالك اخويا حمزه ديالك، هاب شويه هاب شويه. تسديد لكن بعيدا عن مرمى الحارس. برافو عليك، اول محاوله، برافو عليك اخي حمزه، برافو. في هذه المباراه يوسف زير الذي ياخذ رسميه كانت في البدايه بدر الدين بن عاشور. زاد خصنا نخدمها شويه على التصويبات الدراري، خصنا نخدمها شويه. مرة أخرى عندك التصويبات وعندك ضربات الخطأ، هما عندنا فيهم مشاكل، زعما ما لقيناش واحد اللاعب اللي صراحة او لا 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 اوب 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 بوطو رضواني خويا الحبيب الغالي، مايسترو ديال وسط الميدان رضواني. رضوان يسدد المرة الأولى، مراوي اللي سجل المرة الثانية، لكن تدخل الحارس ولكن راه تلعبت برضوان. التعامل مع هذه الكرة تلعب في القائمة الثاني بالراس. ربجة كان بالإمكان وأن يجي الخلاص ربجة للقدام في الكرة الماضية عبر العميد. ربجة مازال خصو يزير شوية معنا، راه دار بزاف د الأخطاء البارح، بزاف ديال الأخطاء، وكان ما كانوش الدراري مغطين عليه كل البارح. كبار الهداف الكبير سبورتينغ خيخون الاسباني، هداف الكوديم عبد الحميد مع علي سدد مع علي في زمن الحديث عن الهدافين. طنجة كيلعبوا كواري يعني وراء الظهر ديال المدافعين. عبد الغفور ماري تتحول كرة للمراوي لفريق مراوي ناضي تيعجبني انا في كواري بعدا. عبد الغفور نقل الكرة باسي له ما تخافش. يلعبها للامام والله ويمكن يا عبد الغفور. عبد الغفور يسدد عبد الغفور بعيد اخويا عبد الغفور، بعيدا عن اسوار الملعب الشرفي. تضيع امكانيه فرصه اخرى للنادي المكناسي للوصول لاولى اهداف هذه المباراه. ممتاز الكره مراوي خلال عبد الغفور ماري. اخر فرص نعمان اعراض للوصي
وسطي رضواني. رائعة. والحكم السيد كريم صبري ينهي الجولة الأولى بتعادل 0-0 الميطة الأولى سالات بين النادي المكناسي صراحة كانت واحد الصرامة تكتيكية. النوادي بجوجهم كيقلبوا على الانتصار هذه المباراة هذه اللي يبعدهم على أسفل الترتيب. صراحة المباراة واعرة بالنسبة لي، أنا عجبتنا هذه المباراة بالخصوص. فيما مبدعو ومثقفو مدينة طنجة الساحرة، طنجة البهية اليوم ممثلة بفريقها فريق اتحاد طنجة ترغب في تخطي النتائج التي لا توازي قيمة انتظارات مناصري الاتحاد في هذه المباراة مع فريق النادي المكناسي. لمن سيعود الانتصار؟ وسؤال طويل عريض. الدراري كيتقاتلوا باغيين يبينوا بلاصتهم، كيتقاتلوا في خط الوسط. بروفيل من اللاعبين ممكن انه يكون مفيد. شو الاخطاء اللي ما كنحبش. سريعا من فوزي عبد المطلب. انا في البارح دار شي اخطاء اتحاد طنجة بزاف. اقرب للوصول المرمى. اقسم بالله لو كنستغلوهم الهجوم ديال طنجة لفريق اتحاد طنجة نسبقوا لنا الاول. امكانيه من جواد الغبره. جواد الغبره لم يكن بعيدا. حتى المدافع الكسندر البارح المكان ديالو صراحة بان على مستوى الدفاع ديال النادي المكناسي صراحة. امكانيه للنادي المكناسي محراب هذه الفرصه، هذه الامكانيه يصلح بزاف د الاخطاء اللي ما بجا. لكن كره في خبر كان كره تضيع لفريق النادي المكناسي. كانت محاولة زوينة هذه للوصول للهدف الاول في المباراه. فرصه تضيع عبر اسماعيل على شوية الباصة ديال بولوس واعر. كان يبحث عن ثاني هدف في البطوله الوطنيه من اصل 12 مباراه لعب 9 مباريات كرسمي. المكناسي من الطرف الايسر المالكي عبد الغفور الماري بلمسه المحراب. شو لي باس شو اوه لا كتسرعوا البارح. المهاجمين كانوا كيتسرعوا شويه البارح. مثلا اختبار اخر مازال الخدمه عند جريندو، مازال الخدمه. ان شاء الله يكون خير مع هذا المدرب هذا. شنا كاع المدرب اللي كيكون مدوز ما نخافش عليه في التدريب. المدرب ما شاء الله عليه راه 25 ماتش في الديربي. تتحول فريق النادي المكناسي المراوي ماشي سهله انك تلعب 25. اوه لا با من الحارس نغزال. اسمع على مسمى يوسف يتصدر الكره. يوسف الباح الجارديان ديال طنجة جباد كواري تا هو. لكن يغلق الزاويه. بولس التمريره تساوي هدفا. والتعامل من طرف معاذ بولوس الذي يسدد والحارس يتالق والهدف يضيع. الكرة من قدم رضا بونيغا. يطلع المباراة في آخر دقيقة. ما بقيناش كنشتو كواري. لاحظتوها الدراري ولينا كنحطو كرة في الأرض وكنلعبوها بالعقل. في مباراة النادي المكناسي والاتحاد نقل الكرة من الطرف الأيسر. بن سلطان تنقول لك ما كاين غير طوع، اللي يشد شي كرة كيطوعها. يمسر إلى الأمام. إمكانية تحرير الركاب من الطرف الأيمن. فرصة للتسديد. هذا هو البيت اللي ما كانش الكورة. شوف البيت شوف بوم. واعر. شو الجماهير المكناسية حتى بحال تقول شي ماتش هذا في الارجنتين بحال بوكا جونيور ولا شي لعبه. والله العظيم الا الجماهير المكناسية شابو ليكم وحق الله. ديما مهيبين في التيران، ديما العافيه كيشعلوها. والله الا برافو عليكم وحق الله. وكنفتخر على انني مكناسي، والله حتى كنفتخر حق الله. الله العظيم. اصراره وصبره وقدرته على القياده وهيبته واحترامه ينجح في بلوغ. وفي هذا الفيديو هذا تحية لكاع مكانسه فين ما كانوا. يا ساتر الديب اسمع على مسمى والتمريره ممتازه جدا. يتمكن من ملاحقه الهدف الاول. الجول عرفتي اصبح الاتجاه ساد 1-0. بحال اللي شدوا بوعنينك. والله الا بحال شدوا بوعنينك. والصافرة في طريقها لأن تسمع. صافي سهل الماتش سهلات وجمعات الكالات.
مبروك علينا الطواف الدراري، الله يدومها فرحه، الله يدومها فرحه علينا مع هذا المدرب هذا هو اللي كاين اخويا. صافي سالات الماتش الدراري عربي في الفيديو. تحياتي لكم اخوتي، وما تنساوناش تفاعلوا الدراري على هذا الفيديو هذا. خلي لي واحد زير لايك الا عجبك الفيديو، ما تنساليش واحد الكومونتير زوين، وما تنساليش اخويا واحد الاشتراك الا اول مره كتشوف خوك المكناسي في القناه ديالو، كدفعه معنويه، تا غير دفع خوك معنويا باش انه يكمل في هذا المحتوى هذا. وتحياتي.